بأغاني تعليمية مسلية أراد عمو يزيد أن يختم العطلة الشتوية ويرسم البسمة والفرح لدى أطفال قسنطينة. بفضلك سادت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. ولدي يحب بزاف عمو يزيد ويستنى فيه ça fait une semaine ولا اكثر. Donc انا جد فرحانين، وهذه حاجة مليحة تشجعهم حتى على الدراسة وباه يكونوا ديما موفقين ان شاء الله. يوم هايل، نتمناو يعاودوا يكرروا لنا هذه الحفل. راني بنتي تشتي عمو يزيد بزاف بزاف. بمناسبة انتهاء العطلة إن شاء الله الأولاد يدخلوا يقراوا، إن شاء الله يرفعوا المعنويات تاعهم إن شاء الله. البراءة استمتعت وتفاعلت مع كل حركة من حركات عمو يزيد. راجع درسك بعد الفهم تصبح أنجب من في القسم. وغنينا، كاين قصص أطفال، قصص العائلة، قصص الجار. عجبتني الحفلة تاع عمو يزيد، نحبه بزاف. عجبني الحفل بزاف بزاف في القصص. قلمي.